شلون ولي ولي. هذا بالخضروات. شوف الخيار هنا الكيلو بيورو، هذا الفلفل يورو 25 سنت. هاي بقية الأسعار. طبعا اليوم الزحام مو طبيعي بحيث ما تقدر تمشي براحتك. شوف كل مكان، يعني كل مكان عليه طلب. طبعا شباب هاي البناية موجود سوق السمك واللحم. هذا المحل مغربي لازم اشتري منه الاضاءة. تعرفون انا تقريبا كملت بيتي، فراح اشوف لكم الاسعار. شوف هذا عنده شغلات كلش حلوة، يعني مثلا هذا سعره 25، هذا 25، وعنده اكثر من لون، وبصراحة يعني.